العميد حسام حسن واول مباراه ليه مع منتخب مصر بيفوز على نيوزيلندا 1-0 في اول مباراه تقام على استاد العاصمه. نروح لتشكيل الماتش. بدأ حسام حسن بابو جبل في حراسه المرمى، منعم وربيعه قلبين دفاع، هاني يمين، حمدي شمال، عطيه وعاشور وقفشه، مرموش وتريزيجيه ومصطفى محمد. لعيبه المنتخب نزلت عايزه تضغط على منتخب نيوزيلندا، لكن فاجئنا منتخب نيوزيلندا بتنظيم دفاعي قوي وخروج بالكره محترم قوي في كوره واثنين وثلاثه. ساعدوا على ده عشوائيه نص ملعب منتخب مصر وتوهانه في اغلب فترات الماتش، وده خلى لعيبه منتخب مصر بدل ما هي مش عارفه تطلع بالكوره من رجل لرجل تشعلق الطويل. ركز منتخب نيوزيلندا هجماته تقريبا كلها من ناحيه هاني، ساعدوا على ده مستوى هاني اللي زي الزفت، مش ماتش ولا 2 ولا 3، بقاله فتره بالاداء الزفت ده. وده يخلينا نسال حسام حسن، فين عمر جابر وفين عمر كمال، او حتى فين اكرم توفيق؟ مش معنى ان انت مقتنع بيه انت واخوك وكنت بتقولوا عليه قبل ما تمسكوا المنتخب انه احسن باك يمين في مصر، الحقيقه ان محدش شايف ده غيركم. اتمنى نراجع نفسنا في موضوع ان محمد هاني هو الباك اليمين، وهو الباك اليمين بس مفيش غيره. لا، انت عندك عمر جابر، عندك عمر كمال، عندك اكرم توفيق. وفضلنا على نفس الطريق، عايزين نخرج بالكوره، مش عارفين، منتخب نيوزيلندا بيضغط فنقوم مش علاقين الكوره، لحد ما جت كره البيلن ب1-2 بين مصطفى محمد وامام، اللي اتقص فيها امام وكتفه اتخلع وخرج من الماتش، وشفناه وهو خارج من الماتش بيعيط. الحقيقه اللقطه دي اثرت فيا جدا، انا نقطه ضعفي دموع حواء. ادي اخره كدبك مع رامز يا كداب، بقى انت يا ابن الزملكاوي اخش اجيب اغنيه عيد صالح انت بتغنيها؟ الحكم رجع للفار ولقى ان امام كتفه اتخلع فعلا وان الواد قصه وحسبها بيلن، دخل فيها ولدنا ابن متعقبه اللي احترف بجد وحط الاول لمنتخب مصر. بعد الهدف على طول كنا هنلبس جول برضه من ناحيه هاني كالعاده، ولكن ربنا ستر وطلعت فوق العارضه. وفي اخر دقايق من الشوط بيلعب قفشه كوره عظمه في ظهر الدفاع، بتروح لمحمد حمدي بيردها لتريزيجيه اللي بيشوطها ولا احلى، ولكن بتعدي جنب العارضه. بيخلص الشوط الاول بسيطره واستحواذ من نيوزيلندا، ولكن احنا اللي قدرنا نسجل ونطلع 1-0. وبنبدا الشوط الثاني بتحفظ دفاعي وخوف على الهدف اللي جبناه، وده خلى لاعيبه نيوزيلندا تضغطنا اكتر ويروحوا علينا بهجمات خطيره، ولكن كنا كويسين في التحولات. صحيح ما جبناش منها جون تاني، ولكن برضه كنا كويسين. كان في فكره بتتعمل، نقطع الكوره، قفشه بيمرر، بنطلع بنحاول نعمل بيها حاجه حتى لو ما كناش سجلنا منها، ولكن كانت في فكره حتى واحنا بندافع في فكره. بيعمل حسام حسن 3 تغييرات مره واحده، بينزل محمد شريف، اكرم توفيق ومحمد الشامي، وبيطلع مصطفى محمد وقفشه وتريزيجيه. ولكن في اخر ربع ساعه المنتخب شكله اتغير وبدانا اخيرا نطلع ونهاجم، عملنا هجمه واثنين وثلاثه وكان في شويه لعب كده وكباري زي الفل. وكانت من ضمن الهجمات دي كوره شاطها مروان عطيه عظمه رجت العارضه، خساره ان هي ما جاتش جون. صحيح منتخب نيوزيلندا زنقنا في الاخر وكان ممكن يجيب، وانا بصراحه كنت قاعد بتفرج حاسس انه كان ممكن يجيب هدف في اي وقت. نروح بقى للعيب ابو جبل. النهارده ما جاتش عليه حاجات كتير غير هي كرة واحده وطلعها كويس، فممكن نقوله اللي كان كويس النهارده. منعم تايه، بيمر بأسوأ فتراته، والحقيقه انه محتاج يركز اكتر من كده ويبطل يرفع اللياقه كتير. ربيعه النهارده كان كويس، ساعدوا على ده ان احنا اصلا كنا بنلعب جيم دفاعي ومأمنين ب5 ورا والكلام ده كله، وربيعه في الحاجات دي والتقفيل ومفيش مساحات بيبان كويس. هاني زي الزفت، وبرضه ده يخلينا نسأل فين عمر جابر، عمر كمال، اكرم توفيق، لان هم اكيد مش هيكونوا اسوأ من هاني. حمدي لعب كويس، وشكري بديله نزل النهارده رجليه كانت بتخبط في بعض لدرجه ان الكره فضلت عنده وناحيته حوالي دقيقه وشويه مش عارف يخرجها. وده يخلينا نسال فين فتوح يا عميد؟ ولا هو لما كان عامل مشاكل مع اداره الزمالك ومش عايز يجدد كنا بناخده المنتخب عند، ولما الراجل جدد واختارنا دي وانه يكمل فيه نمشيه من المنتخب؟ على العموم هي مساله وقت وهيرجع وهيلعب اساسي، مش بمزاجك، غصب عنك، لانه احسن من الاثنين اللي انت واخدهم. مروان عطيه هو اللعيب الوحيد اللي بعد طارق حامد 6 تملى العين. قفشه النهارده بالنسبه لنا رجل المباراه، كان اداؤه كويس جدا في التحولات، فاهم هو بيعمل ايه، بينقلنا بسرعه وساعدنا في جيم التحولات اللي كان عايز يعمله حسام حسن. مرموش وتريزيجيه مش احسن حاجه، وحته ان احنا بنلعب بمرموش وتريزيجيه والاثنين بيلعبوا في مكان واحد مش احسن حاجه. مفهوم ان زيزو مش موجود، صلاح مش موجود، ولكن الاثنين مع بعض ما ينفعوش.
وحته كده مفيش حاجه اسمها تضيع وقت بمستوى فتحي، عشان عيب، الراجل ده لعيب كبير قوي، مش ده اللي يتضيع بيه الوقت. يا ريت لو ناوي تعتمد عليه يبقى تعتمد عليه، واصلا في ظل غياب صلاح كان المفروض هو يبدا اساسي، بس ماشي اول ماتش وبتجرب، وادينا ماشيين معاك لغايه لما تشوف هتعمل ايه. طبعا مصطفى محمد مهاجم منتخب مصر واحسن مهاجم في افريقيا، مفتقدينك يا درش، من بعدك يا ابني والله ما في مهاجمين في مصر، ربنا رزقنا بكتع كسح كسل مش عارفين حتى يجيبوا جوان. اخيرا العميد قلقان قوي من دعم شوبير ليك، وقلقان اكتر من ضمك شوبير الصغير، اشتغل بدماغك واشتغلها رجوله وبالدراع، احسن ليك واحسن لنا. اللي بيماين معاهم وبيحقق لهم اللي هم عايزينه هو اول واحد بيرموه. فيتوريا قبلك ما بلاقوش كتير، خرج لعيبه الاهلي حاضر، مشي مش عارف مين حاضر، ما تاخدش غير 4 بس حاضر. فين فيتوريا؟ مشي. فما تفتكرش انك تمشي الشحات عادي رغم انك كنت بتهاجم محمد صلاح وبتقول لا ما يمشيش ما ينفعش، ده كابتن منتخب مصر ده بيتهرب، لكن سمحت للشحات يمشي عادي ويرجع يتعالج في الاهلي مفيش مشكله. ما هو الناس ساعتها انه لا والمعسكر وخليه ده لعيب ومنتخب مصر. اتمنى تاني انك تمشي بدماغك، ما تمشيش وراهم والله لا يسوحوك. وفي الاخر احنا نتمنى ايه؟ ان منتخب مصر يبقى كويس وان انت تنجح، عشان احنا زهقنا وبقالنا كتير ما بنشوفش المنتخب بيصعد على منصات التتويج، ويا ريتك تكون انت اللي تغير ده.